حضر أبو عبيدة بن الجراح غزوة بدر الكبرى، وأبلى مع غيره من الصحابة المهاجرين والأنصار بلاء حسنا. وقد تناقلت كتب المغازي والتاريخ والتفسير أن أبا عبيدة قتل أباه يوم بدر كافرا. وقال آخرون إن أبا عبيدة لم يقتل أباه يوم بدر، وليس في هذا خبر صحيح أو حسن أو ضعيف، وهذا الخبر لا يصح سندا ولا متنا. أما السند فهو معضل، لأن عبد الله بن شودب بعيد جدا عن زمن الحدث، وهو رجل خراساني بصري شامي، لم يرحل إلى المدينة منبت الأخبار التي حصلت في العصر النبوي. ولا يصح متنا، لأن ابن عساكر نقل عن المفضل بن غسان أن الواقدي كان ينكر أن يكون أبو أبي عبيدة أدرك الإسلام، وينكر قول أهل الشام إن أبا عبيدة لقي أباه في زحف فقتله. وقال: سألت رجالا من بني فهر منهم زفر بن محمد وغيره، فقال: توفي أبوه قبل الإسلام. حضر أبو عبيدة بن الجراح غزوة أحد، وكان من الذين ثبتوا في ميدان المعركة عندما بوغت المسلمون بهجوم المشركين، وكان من المدافعين عن الرسول صلى الله عليه وسلم. ويذكر أنه نزع يوم أحد الحلقتين اللتين دخلتا من المغفر في وجنة الرسول صلى الله عليه وسلم بثنيتين، فانقلعت ثنيتاه فحسن ثغره بذهابهما. وقصة وقوع ثنيتي أبي عبيدة روتها السيدة عائشة رضي الله عنها: سمعت أبا بكر يقول: لما كان يوم أحد ورمي رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهه حتى دخلت في وجنتيه حلقتان من المغفر، فأقبلت أسعى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإنسان قد أقبل من قبل المشرق يطير طيرانا، فقلت: اللهم اجعله طاعة أو طلحة، حتى توافينا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا أبو عبيدة بن الجراح قد بدرني فقال: أسألك بالله يا أبا بكر إلا تركتني فأنزعه من وجنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال أبو بكر: فتركته، فأخذ أبو عبيدة بثنية إحدى حلقتي المغفر فنزعها وسقط على ظهره، وسقطت ثنية أبي عبيدة، ثم أخذ الحلقة الأخرى بثنيته الأخرى سقطت، فكان أبو عبيدة في الناس أثرم أهتم، وهو الذي انكسرت ثناياه من أصولها. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا عبيدة بن الجراح في 40 رجلا إلى ذي القصة، وسبب السرية هو أنه قد بلغه أن بعض القبائل يريدون أن يغيروا على صرح المدينة، وهو يرعى يومئذ محل بينه وبين المدينة 7 أميال. وصلوا المغرب ومشوا ليلتهم حتى وافوا ذي القصة مع عماية الصبح، فأغاروا عليهم فأعجزوهم هربا في الجبال، وأسروا رجلا واحدا، وأخذوا نعما من نعمهم ورثة، أي ثيابا خلقة من متاعهم، وقدموا بذلك إلى المدينة، فخمسه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأسلم الرجل وتركه. روى الإمام أحمد في المسند عن عامر الشعبي: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم جيش ذات السلاسل، فاستعمل أبا عبيدة على المهاجرين، واستعمل عمرو بن العاص على الأعراب، فقال لهما: تطاوعا. قال: وكانوا يؤمرون أن يغيروا على بكر، فانطلق عمرو فأغار على قضاعة لأن بكرا أخواله، فانطلق المغيرة بن شعبة إلى أبي عبيدة فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم استعملك علينا، وإن ابن فلان قد ارتبع أمر القوم وليس لك معه أمر. فقال أبو عبيدة:
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نتطاوع، فأنا أطيع رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن عصاه عمرو. وفي رواية ابن سعد تعطي تفسيرا آخر للغزوة، قال: بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم أن جمعا من قضاعة تجمعوا يريدون أن يدنوا إلى أطراف المدينة النبوية، فدعا عمرو بن العاص فعقد له لواء، وبعثه مع 300 من سراة المهاجرين والأنصار، وأمره أن يستعين بمن يمر به من بلي وعذرة وبلقين. فلما قرب من القوم بلغه أن لهم جمعا كثيرا، فبعث إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستمده، فبعث إليه أبا عبيدة بن الجراح في 200، وبعث معه سراة المهاجرين والأنصار وفيهم أبو بكر وعمر، وأمره أن يلحق بعمرو وأن يكون جميعا ولا يختلفا، فلحق بعمرو. فأراد أبو عبيدة أن يؤم الناس، فقال عمرو: إنما قدمت علي مددا وأنا الأمير، فأطاع له بذلك أبو عبيدة، وكان عمرو يصلي بالناس. أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم سرية الخبط، وجعل أميرها أبا عبيدة بن الجراح. فعن جابر بن عبد الله: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثا نحو الساحل، وأمر عليهم أبا عبيدة بن الجراح، وهم 300. فلما كانوا ببعض الطريق فني الزاد، فأمر أبو عبيدة بأزواد الجيش فجمعها. قال جابر: فكان يقوتنا كل يوم قليلا قليلا حتى فني، فلم يكن يصيبنا إلا تمرة. قال الذي سمع من جابر: ما تغني عنكم تمرة؟ قال جابر: كنا نمصها كما يمص الصبي الثدي، ثم نشرب عليها الماء فتكفينا يومنا إلى الليل. قال جابر: لقد وجدنا فقدها حين فنيت، فأصابنا جوع شديد حتى أكلنا الخبط، فسمي ذلك الجيش جيش الخبط. قال: ثم انتهينا إلى البحر، فإذا حوت مثل الضرب، فأكلنا منه نصف شهر، وانتهنا من ودكه حتى تابت إلينا أجسامنا. فأخذ أبو عبيدة 13 رجلا فأقعدهم في وقب عينه، يريد بيان كبر حجم هذا الحوت. فلما قدمنا المدينة ذكرنا ذلك للرسول صلى الله عليه وسلم، فقال: كلوا رزقا أخرجه الله، أطعمون إن كان معكم. فأتاه بعضهم بعضو فأكله، وكانوا قد صنعوا منه قديدا وحملوه معهم.